سنة 2021 أكاديمية الإيمي أعلنت عن ترشيح منة شلبي لجائزة أفضل ممثلة عالمية كأول ممثلة مصرية تترشح للجائزة دي عن دورها في مسلسل في كل أسبوع يوم جمعة. كانت بتنافس ممثلات من العالم كله، كانت على بعد خطوة من أهم جائزة في العالم للمسلسلات. آخر ممثل اترشح لجائزة مهمة زي دي كان عمر الشريف في فيلم لورنس العرب سنة 1963 لما ترشح لجائزة الأوسكار كأفضل ممثل مساعد. لو سألتكم إيه الحاجة المشتركة بين أنتوني هوبكنز ونيكول كيدمان ومنة شلبي، هنلاقي إن التلاتة بيمثلوا بعينهم حلو قوي. تمثيل بالعيون أعلى مرحلة في أداء الممثل، عشان بيقدر ينقل شعور كامل بنظرته بس. منة شلبي ممكن توصل إحساس كامل جواها بعينيها بس، مش محتاجة تتكلم. حط الكاميرا قدامها وهتقول كل حاجة بعينيها. في مشهد بطلوع الروح لما جوزها بيقول لها إنه خطف ابنها وهيخطفها هي كمان، هتشوف الصدمة في عينيها. في مشهد في كل أسبوع يوم جمعة بعد ما انتقمت من كل اللي أذوها، هتشوف الجنان والانفصال عن الواقع في عينيها. نفس النظرة بتاعت خافير باردين في فيلم نو كانتري فور اولد مان، وفي فيلم من أجل زيكو وهو بيغني هي فرحانة بيه بجد، مش بتمثل إنها فرحانة، كأنه ابنها فعلا. بصوا على عينيها هتلاقوها بتلمع من الفرحة. ادتني إحساس إنها فخورة بابنها من غير ما تقول أي كلمة. أنا شفت ممثلين كتير بيمثلوا بعينيهم وبيعرفوا يوصلوا الإحساس ده، لكن إزاي ممثل ممكن يخلي عينيه تلمع من الفرحة؟ هي مش بس بتفرح بجد، ده هي كمان بتعيط بجد. منة شلبي بتعيط بجد يا جماعة، مش قطرة ولا جليسرين، دي دموع حقيقية. هي عايشة في الشخصية بجد، وعايشة في الموقف وإحساسها حقيقي. بص الدموع على دقنها، ودي حالة صعبة مش أي ممثل يقدر يدخل فيها. خلي بالكم كمان، لو حصل أي غلطة في المشهد وتعاد تاني، بتحتاج تدخل في الحالة دي تاني وتعيط تاني بجد. فانتوا متخيلين المجهود النفسي والطاقة اللي بتعملها؟ لما شفت تمثيلها في مسلسل كل أسبوع يوم جمعة، فكرتني بالأفلام الأسباني. منة شلبي شبه الأفلام الأسباني جدا، تقدر تعمل رعب نفسي ودراما نفسية بإتقان رهيب. أي فيلم أسباني قوي زي ميراج أو ذا بلاتفورم هتلاقيه ليه عليها. منة شلبي لو كانت بتمثل في أوروبا كانت تبقى الوجه العالمي للسينما النفسية. هي كمان يقدر يطلع منها حاجات كتير مش بس نفسي. دورها في مسلسل واحة الغروب دور صعب جدا، دور كاثرين مبني عليه المسلسل كله. المفروض إنها أيرلندية وبتتكلم عربي مكسر. الدور لو قلش حاجة بسيطة المسلسل كله هيبوظ. الدور ده من كتر ما هو صعب كان لازم تعمله ممثلة أيرلندية حقيقية. في هوليوود بيعملوا كده على فكرة، لما بيبقى فيه دور أيرلندية أو فرنسية بيجيبوا ممثلة من البلد نفسها تعمل الدور علشان تكون بتتقن اللكنة واللهجة كويس. في فيلم جيمس بوند كانوا عايزين ممثلة تعمل دور جاسوسة من كوبا، فجابوا أنا دي أرماس، واللي ناس كتير ما تعرفوش إنها من كوبا مش أمريكية. وفي فيلم إديس بياف أشهر مغنية فرنسية جابوا ماريون كوتيار الفرنسية علشان تعمل دور إديس بياف. وفي بروكلين كانوا عايزين ممثلة أيرلندية بتتكلم أيرلندي، فجابوا سير شارونان تعمل الدور. فهوليوود ما بتراهنش وبيخافوا ياخدوا الريسك، بيلعبوا على المضمون. ده غير إن مسلسل واحة الغروب 30 حلقة، يعني قد 10 أفلام، في مشاهد كتير ومرهق جدا. وأصلا المسلسل متاخد من رواية، والرواية تقيلة والدور معقد واللكنة الأيرلندية صعبة. فإن منة شلبي تقدر تمسك الشخصية بالشكل ده فدي موهبة جبارة. منة شلبي من الممثلات اللي ما بتعرفش تطلع من الشخصية بسهولة. في فيلم نوارة المفروض إنها بتشتغل عند محمود حميدة وشيرين رضا في البيت، فهي بتحكي إن في البريك بتاع الفيلم كانتش بتقعد معاهم في الكواليس ولا بتاكل معاهم، كانت بتتعامل مع شيرين رضا إنها ست البيت. محمود حميدة بيعمل دور وزير في الفيلم، فهي كانت بتحط حاجز ما بينهم بره الفيلم علشان تفضل عايشة في الشخصية. انا بشتغل عند استاذ محمود في الفيلم، في حاجز كده خشة بتاع ان انا بخدمه في البيت، انا مش عايزه اكسره على المستوى الانساني. فلما نيجي حتى في الكواليس في البريك بتاع انا ما كنتش ابدا اكسر الحاجز ده. من ده. شيرين رضا كنت بتعامل معاها على انها ست البيت وانا بشتغل معاهم يعني في البيت. فده وصل لي كمتفرج وانا بتفرج على نوارة، كنت حاسس ان فيلم وثائقي من كتر ما هي دايبة في الشخصية، طريقة مشيتها، كلامها، انكسارها وشكلها. في كل اسبوع يوم جمعة كان بيجي لها كوابيس وهي نايمة انها بتقتل ناس من كتر ما هي عايشة في الشخصية. وطول مدة تصوير فيلم تراب الماس ما كانتش بتعرف تهزر او تضحك في حياتها العادية مع اصحابها، علشان المفروض انها عندها تروما في الفيلم فلسه عايشة الشخصية. المفروض ان البنت جت تروماتايز، عندها خلاص تروما، فانا ما كنتش بقدر قوي وانا قاعده في البيت ان انا لما يجوا لي صاحباتي البنات مثلا يهزروا وما كنتش بهزر. في الهوى سلطان، شخصية سارة من أجمل الشخصيات اللي اتكتبت في السنين الأخيرة. منة شلبي حطت سنين الخبرة كلها في الشخصية دي، ماسكة الشخصية بسهولة جدا وفهماها، فقدرت تطلع جمال الشخصية في تمثيلها وضحكتها، وقدرت توصل لنا كل المشاعر بسهولة من غير أي أفورة.
الغريب بالنسبة لي إزاي حد بالموهبة دي دخل التمثيل بالصدفة. فرح عمرو محمود ياسين شافك الرائع محمود عبد العزيز وقال هي دي. ان كنت محظوظه جدا ان استاذ محمود وداني الاستاذ رضوان، كنت محظوظه جدا ان استاذ اسامه فوزي كان صديق استاذ رضوان، فلما جه زار استاذ رضوان واحنا بنعمل الساحر كان بيدور على بنت تليق تبقى اخت مدام ليلى علوي. وبدأ من هنا مشوار واحدة من أهم الممثلات في تاريخ السينما المصرية، مش بس علشان الموهبة، عشان ذكائها واختياراتها. التطور المرعب اللي حصل ليها رهيب. تعمل الدور وعكسه، بتخوفك وتطمنك وبتصدقها في الدورين، وما تقدرش تتوقع اختياراتها الجاية. أدائها قوي وثابت مع أي مخرج، سواء كان المخرج ده يوسف شاهين أو يسري نصر الله أو أي مخرج تاني. هي منى شلبي، أدائها قوي جدا. منى شلبي بتشتغل من أكتر من 20 سنة. اللي عملته في واحة الغروب وفي كل أسبوع يوم جمعة بس يخليها تتقارن بممثلات أمريكية وفرنسية تقال. لو منى شلبي في هوليوود وكان قدامها كمية الأدوار الكتيرة الحلوة اللي ممكن تتكتب للممثلات هناك، كانت هتاخد على الأقل جايزة أوسكار واحدة غير 5 أو 6 ترشيحات. كان ممكن تعمل دور في فيلم شاتر آيلاند، أو تعمل دور بطولة في مسلسل بيج ليتل لايز مع نيكول كيدمان، كان هيبقى ماتش تمثيلي بالعيون. أو تعمل دور ليدي جاجا في الجوكر. دي نوع الأدوار اللي أنا متخيلها فيها لو هي في هوليوود. انتوا بقى لو منى شلبي في هوليوود ايه نوع الأدوار اللي شايفينها فيها؟ وهل منى شلبي أقوى ممثلة مصرية في التاريخ؟